اللي ويريث رانت نادن تيقنوان وسنن داي قولي لي يرحم والدي C'est une chanson très douce. Tmil tanit le style li nhab nghniyeh, une chanson calme ou fiha maana kbir. Habbit njerb nfs chi li drtou fi le premier tour, kanou ba3douni ala style li nghniyeh. Joe Cooper bi ra3yat Cook Studio. مرحبا بكم في الربع النهائي الاخير تاع جو كوفر. العربي وسيم ووسيم هما زوج المواهب اللي راح يتنافسوا على اخر بطاقه تاع الدور النصف النهائي، وفي هذا الباتل رايحين يغنوا اغاني هما خيروهم. لكن قبل ما نسمعوا الاداء تاعهم اي نسقسهم كيفاش جوزوا لا بروميير ايتاب تاعهم. ليتاب الاولى فاتت بزاف شابه، سيتات اون اكسبيريونس بور موا، ميم سي لو كان ما فوتش زعما الدوزيام ايتاب عجبتني بزاف. بيان سور ديجا لو فيت دو شونتي اون اكابيلا جاتني شويه صعيبه باسكو سيتي لا بروميير فوا نغني اون اكابيلا، وسي كانت اغنيه ماشي سهله بزاف. واش رايكم في المنافسين اللي بقاو معاكم في لا كومبيتيسيون تاع جو كوفر؟ شوف هما في ديبي ديال ديبي لي 12 كانديدا الله يبارك سما باش وصلوا لهنا ماشي غير هكاك، دونك اذا زادوا تصفى وسما ولاو 6 سما راح هاد المنافسه تزيد تقوى اكثر واكثر. سما عندهم اون فوا ما شاء الله، دونك الله يبارك نستناو منافسه قاصحه بزاف. في الربع النهائي هذا نتوما اللي راكم راح تخيروا واش تغنيوا، كاش ما راح يتبدل في الاداء تاعكم. في هاد ليطاب ديكو كوم خلاونا لو شوا دو شوازيغ لانسترومون لا شونسون اي تو، تما رانا عاودنا ولينا لا زون دو كونفور تاعنا، كل واحد راه يغني لو ستيل اللي حاب اي تو، صافي فريمون بليزير. وانت العربي وسيم؟ في الديبي كانت عندك سهله شغل يعطيوك اغنيه تغنيها بالسيف عليك، راح غني براسك جاتك ما جاتكش الله الله غالب. maintenant شويه صعيبه في الاختيار تاع الاغنيه باش بنادم ما يندمش من بعد على الاختيار اللي دار. وجوستومون شنو هما الاغاني اللي خيرتوهم للباتل تاعكم؟ خيرت لا شونسون تاع ايدير ام دياز C'est une chanson très douce. تميل تانيت لو ستيل اللي نحب نغنيه، اون شونسون كالم وفيها معنى كبير. هذه المره قلت نخير اغنيه للشاب خالد لوكينغ اللي هي حتى انت طوال جنحك. حبيت نجرب نفس الشيء اللي درته في البرومي تور، كانوا بعدوني على ستيل اللي نغنيه، دونك راح ندير نفس الشيء في هذه المرحله. بصح نحط فيها كل شيء اللي نقدر عليه ونجيبها ان شاء الله. العربي وسيم ووسيم كل واحد فيكم عنده 45 ثانيه باش يغني الغنيه اللي خيرها هو بطريقته الخاصه. حتى انت طوال جنحيك وعرفتي الغلطه من الصواب، حتى انت طوال جنحيك وعرفتي الغلطه من الصواب، ولي يرحم والديك شكون كان دايرك في قولي لي يرحم والدي شكون كان دايرك في الحساب، أمر الحب صعيب علي سقسيني راني شراب، خايف غير يلعب وهابيك ودوخيك في العذاب، قولي لي يرحم والدي شكون كان دايرك في الحساب. واش رايك في الاداء تاعك العربي وسيم؟ الاغنيه ماشي سهله كيما يعرفوا كاع الناس، بصح جو سوي ساتيسفي 100% على الشيء اللي قدمته، ان شاء الله ما من الناس تكون عجبتهم الاغنيه. اي نروحوا نشوفوا وسيم دوكا كيفاش راح يغني. اللي ويريث رانت نادن تيقنوان وسنن داي لي في زيدي غلوانت سادي زكوان اسمع تتوالي نكرة دذي مغفان ميغيك الخزمان كجل نوسان ينغث نوسمي ذن ويدا سينا الفراحي صدا يترو مكاني تتغيمي وانت وسيم واش رايك في الاداء تاعك؟ جو سوي با فريمون ساتيسفي من الاداء تاعي، جو سي با ان بو بالك اون فادير لو ستريس شويه لا بانيك مع لا غيتار تبدلت الحاله ماشي اكابيلا، جو سي با ما راديش راضي 100%. كاش ما حبيتوا تقولوا للناس اللي شافوا الباتل تاعكم؟ ما تنساوش باش ديروا جام ياك حاجه سهله ماشي حاجه كرا، ديروا جام على لو كومونتير اللي فيه العربي وسيم.
اتونسيون العربي وسيم ماشي وسيم توكو صحاب وسيم اذا حبيتوا تفوتوا عليا مرحبا بكم وراح نفرح بكم بزاف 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 تبارك الله عليك. واذا عجبكم الاداء تاعي ما تنساوش كاين تحت في لي كومونتير الاسم تاعي ديروا جام واذا ما عجبتكمش ديروا جام بالك اللي موراها نعجبكم ونتسنى الدعم تاعكم كامل وجيسبر نطلعوا ونحقوا لا فينال. إذا عجبكم الأداء تاع العربي وسيم تقدروا ديروا لايك في التعليق اللي فيه اسمه وإذا عجبكم الأداء تاع وسيم تقدروا تاني ديروا جام في الكومنتر اللي فيه اسمه. جو كوبر برعاية كوك ستوديو. يلا يلا حلو البيبان.